السلام عليكم ورحمة الله. فيديو جديد ووصفة جديدة على القناة. اليوم غادي نشارك معكم بسبوسة محشية بطبقة من الكريمة، وصفة اللي متأكدة إلا جربتوها غادي تولي عندكم إدمان وتولي من الوصفات المعتمدة. وصفة غادي تحمر لكم وجهكم في الضيافات وفي العراضات. غادي نشاركها معكم بكل تفاصيلها بمكونات بسيطة متواجدة في كل مطبخ. إلا كنتوا أول مرة كتشوفوا القناة ديالي ما تبخلوش عليا بالاشتراك مع تفعيل الجرس. ما نطولش عليكم، ندوزو للطريقة ديال التحضير وفرجة ممتعة. بسم الله وعلى بركة الله. في إناء للخلط كنوضع 2 بيضات بحرارة المطبخ، وكنزيد عليهم كيس من سكر الفانيلا للتنسيم، وغادي نضيف مقدار نص كاس من السكر حبيبات. وبواسطة الطراب الكهربائي أو في كاس الخلاط كنخدم السكر والبيض جيدا حتى كيدوب السكر تماما وكيضاعف الحجم ديال الخليط. باش من بعد غادي نضيف مقدار نص كاس من الزيت النباتية، القياس بالكاس ديال العنبة المساند الرسمي في المطبخ المغربي. بالنسبة للمقادير بالغرام وبالمليلتر غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. كنستمر في الخلط حتى كيداخل هاد الزيت مع السكر والبيض ونتحصل على خليط متجانس. باش من بعد غادي نضيف علبة من الياغورت الطبيعي. عندي ياغورت طبيعي، العلبة القياس ديالها 110 غرام. كنضيف الياغورت وغادي نضيف كذلك البشر ديال الحامض. صراحة نسمة ديال القشرة الحامض كتواتى بشكل كبير مع هاد الوصفة، تمازج رائع ما بين النسمة ديال القشرة الحامض والنسمة ديال الفانيلا. كنخلط جيدا هكا كنكون تحصلت على خليط متجانس، وكنكون انتهيت من إضافة السوائل. باش غادي نضيف النواشف، عندي مقدار كاس عنبة ديال سميدة ديال الحرشة كنضيفها للخليط، وكنضيف مقدار كيس من الخميرة الكيماوية وزن 8 غرام، وكنخلط مرة أخرى. هكذا كنكون تحصلت على خليط وعلى قوام متجانس. كتكون هذه هي الكمية ديال الخليط المتحصل عليها، وهذا هو القوام ديالو. كنجمع الخليط ديالي بلا سباتول كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي ناخد واحد المول. عندي مول زجاجي بلا ما غادي ندهنو. غادي نصب فيه الخليط مباشرة. وللإشارة، في الوقيته اللي بديت كنحضر العجين شعلت الفران باش يسخن. عندي فرن كهربائي شعلته فقط من الأسفل على 180 درجة. غادي ندخل المول ديالي للفران ونخليه يطيب. المدة ديال الطياب كتختلف من فران لآخر، بالتالي كل واحد كيعرف قياس فرانو، لأني نفس الوصفة حضرتها في 2 فرارن مختلفين، وكل واحد خدا مني وقت مختلف عن الآخر. كنختبر الطبقة ديال الكيك أو ديال البسبوسة بهذا العود. إلا طلع لكم ناشف هذا دليل على أنه الطبقة ديال الكيك أو البسبوسة راها طابت، وكنخرجوها من الفران. هنا غادي ندوز باش غادي نحضر معكم الكريمه. عندي 3 المعالق كبار ديال النشا اللي هو المايزينا. كنضيف عليه 3 المعالق كبار ديال السكر او حسب الذوق. من بعد غادي نضيف مقدار نصف لتر من الحليب البارد، وغادي نخلط الكل جيدا. وكنوضع الكاسرونه ديالي فوق النار حتى كنتحصل على خليط بقوام شبه ثقيل. هنا كتكون هذه هي الكريمه ديالي، وهذا هو القوام ديالها. كنضيف عليها 3 الحبات ديال الجبن، اما جبن مثلث او مربع، وكنضيف عليها 2 علب ديال الياغورت الطبيعي وزن كل علبه 110 غرام، وكنخلط الكل جيدا حتى كنتحصل على كريمه متجانسه. بالنسبه للمثلثات ديال الجبن والعلب ديال الياغورت كنضيفوهم على الكريمه وهي مازال سخونه باش كيتخلطوا بسهوله. هنا غادي ناخذ المول اللي فيه طبقه ديال البسبوسه كما كتشوفوا معايا كتجينا خفيفه وطريه. كنضيف عليها الكريمه اللي حضرت مسبقا، وكنوزعها بشكل متساوي. هنا كيكون الفران ديالي مشعول من فوق وطفيته من الاسفل. كندخل المول ديالي للفران وكنخلي هاد الكريمه تتماسك.
في الوقت اللي دخلت المول ديالي للفران غادي ندوز باش غادي نحضر الطبقه الثانيه ديال البسبوسه اللي غادي نحتاجو ليها نفس المقادير الطبقه الاولى. في اناء للخلط كنوضع 2 بيضات وكنضيف عليهم كيس من سكر الفانيلا للتنسيم، وكنضيف نص كاس ديال السكر حبيبات، وكنخلط الكل جيدا حتى كيذوب السكر تماما وكيتخلط مع البيض وكنتحصل على قوام مضاعف. من بعد غادي نضيف نص كاس ديال الزيت، زيت نباتيه، وغادي نضيف العلبه ديال الياغورت والبشر ديال الحامض، وغادي نخلط الكل جيدا. ثم اخيرا غادي نضيف النواشف اللي هما كاس ديال السميده مع كيس ديال الخميره الكيماويه وزن 8 غرام، ونخلط الكل جيدا. هكا كنتحصل على خليط متجانس. نخلي هذا الخليط جانبا ونخرج المول ديالي من الفران. كتكون طبقه ديال الكريمه نشفات وتماسكات كيف ما كتشوفوا معايا. كنصب فوق منها الخليط ديال البسبوسه وكنوزعه بشكل متساوي. طبعا في هذه الاثناء الفران ديالنا كيكون مازال مشعول من فوق، كنخليوه مشعول من فوق وما غاديش نحتاجو اننا نشعلوه من الاسفل. هكذا الطبقه ديالنا الثانيه ديال البسبوسه كطيب غير من فوق وما غاديش تاخذ معكم وقت بزاف. ردوا معها البال، غادي تطيب بسرعه وبالتالي غادي تحمر. وغادي نخرجوها من الفران باش غادي نسقيوها بالسيرو. السيرو اللي غادي نحتاجو ليه للمقادير التاليه: هنا عندي كاسرونه كنوضع فيها 2 شرائح ديال الحامض اللي استعملت نيت في الوصفه ديال البسبوسه اللي خديت البشر ديالو. كنضيف عليهم 3 المعالق كبار ديال السكر مع كاس متوسط ديال الماء، وكنوضع الكاسرونه ديالي فوق النار حتى كيذوب السكر وكيوصل الخليط للغليان. ماشي بالضروره نتحصلوا على القطر، فقط كندوبوا السكر وكنسقيو البسبوسه ديالنا. والقاعده دائما معروفه، الا كانت البسبوسه سخونه كنستعملوا السيرو بارد، والعكس صحيح، اي الا كانت البسبوسه بارده كنستعملوا السيرو سخون. كنسقي البسبوسه ديالي كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نخليها تتشرب هاد السيرو وغادي نخليها تبرد باش الكريمه كتماسك مزيان. ونجيو الان للمرحله ديال التقديم. من بعد ما سقيت البسبوسه ديالي بالسيرو خليتها تبرد باش الكريمه كتماسك اكثر. صراحه ما خليتهاش شي مده طويله باش نكمل معكم التصوير. كنرشها بجوز الهند اللي هو الكوك، وكنزينها بحبات من الكرز المعلب. تزيين كيبقى اختياري. غادي نقطعها معكم باش تشوفوا الشكل ديالها من الداخل. بالنسبه للمقاس ديال المول اللي استعملت مول بمقاس 32 سنتيمتر على 22 سنتيمتر، وكتكون هذه هي النتيجه: بسبوسه كريميه تغري بالتجربه. الطعم ديال السكر فيها معتدل، ماشي حلوه بزاف. الا التزمتوا بنفس المقادير شاركت معكم الوصفه بتفاصيلها. قدموها لضيافكم بكل ثقه. وصفه تغري بالتجربه على ضمانتي. كل ما تعطلات كل ما كانت النتيجة أفضل، كتزيد كتشرب والكريمة كتماسك أكثر. هكذا كيكون الفيديو ديالي تقريبا وصل للنهاية. لأي طلبات لأي وصفات بغيتوا تشوفوها على القناة خليوها لي في التعليقات. أستودعكم الله إلى فيديوهات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله.